السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، النهاردة إن شاء الله هقدم لكم مراجعة ليلة الامتحان الفصل الدراسي الأول 2022. خلاص الامتحانات بقالها تقريبا أسبوعين. إن شاء الله فيديو النهاردة هيطول شوية، بس إن شاء الله بعد الفيديو مش هتحتاج أي حاجة تاني. هسيب لكم من الملزمة اللي هنشتغل منها نسختين، نسخة غير مجابة ونسخة مجابة في صندوق الوصف أسفل الفيديو، وبرضو في رابط صفحتنا على الفيسبوك هسيب لكم برضو النسخة موجودة هناك. واللي عنده أي مشكلة في اللود بتاعها في التحميل بتاعها يكلمني في الكومنتس. المذكرة عبارة عن آخر المواصفات، لأن حصل تعديل في السؤال التاني السنة دي في الامتحان. ما ننساش المحادثة، مش هنكتب كلمة، هنكتب جملة كاملة، وهدربكم عليه النهاردة إن شاء الله. المواصفات كاملة، كل المواصفات دي أحدث المواصفات إن شاء الله اللي تمتحنوا عليها في الفصل الدراسي الأول. المذكرة عبارة عن كل أسئلة الكتاب المدرسي وكل أسئلة السنين اللي فاتت، كل أسئلة المحافظات وجميع الكتب الخارجية. يلا كده نبتدي مع بعض. السؤال الأول في امتحان الإنجليش يا سنة تانية طبعا هيكون عبارة عن استماع. احنا بنسمع نص معين من المدرس، وبعد كده بنبدأ نجاوب على النقاط دي. المفروض ان احنا في الأول لما بنستلم ورقة الأسئلة بنقرأ السؤال ده كده في الأول، ناخد فكرة عامة عنه. نقرأ ازاي؟ يعني مثلا بقول كده مع نفسي وانا قاعد: مريم not up at 6:30 a.m. plays gets up sleeps eats، وهكذا. نقرأ السؤال. يلا كده انا اسمعكم وبعد كده نجاوبه مع بعض. Mariam gets up at 6:30 a.m. Her mom makes breakfast. Mariam goes to school by car. In the evening, Mariam does her homework. يلا كده نشوف أول واحدة. احنا قلنا مريم ايه طبعا؟ أيوة، حد بيقول لي gets up، بتستيقظ. بعد كده قلنا her mom makes، مامتها بتعمل breakfast. Mariam goes to work by car. بعد كده قلنا in the evening مريم does her homework. ده بالنسبة لتدريب على سؤال الاستماع، وأنا سايب لكم أكتر من نموذج موجود في الملزمة. اللي حابب يتدرب تاني موجودة نماذج تاني في الملزمة. السؤال الثاني في امتحان الإنجليش طبعا هيكون سؤال الديالوج، سؤال المحادثة، وده السؤال الوحيد اللي حصل فيه تعديل السنة دي. إيه التعديل؟ كان السنين اللي فاتت احنا بنكمل بكلمة. يعني مثلا هنا جانا مثلا بتقول لجودي when do you usually get up، بتستيقظ الساعة كام؟ كان هو مثلا بيقول مثلا I not up at كذا، كنا هنكتب get مثلا. السنة دي لا، هو هيسيب لي النقط كده كاملة، الفراغات كاملة. طيب في شروط. قال لي مرتين احنا هنكون سؤال، مرتين هنكون سؤال، وثلاث مرات هنعمل ايه؟ 3 مرات احنا هنجاوب. طيب السؤال ده مطلوب مننا ايه؟ عندكم دلوقتي واحنا بنتكلم هينزل لكم فوق، من فوق دلوقتي اسفل الفيديو اشعار، في اشعار هينزل دلوقتي عندكم. الاشعار ده فيه ازاي تحل اي محادثة. شوف الفيديو ده هيفرق معاك جدا، لازم تتفرج على الفيديو ده سنة تانية علشان تعرف ازاي تحل محادثة. الاشعار هيظهر دلوقتي. Jana is asking Judy about her daily routine. daily routine يعني النظام اليومي بتاعها، بتعمل ايه في يومها. Hi, when do you usually get up? when يعني متى. متى تستيقظي؟ بتصحي الساعة كام؟ ردت عليها جودي. هنكتب أي وقت مش مشكلة. نقطت لها I go to school by bus، بروح بالأتوبيس. When do you get home؟ بترجعي الساعة كام؟ هترد برضه. What do you do in the evening؟ بتعملي ايه بالليل؟ نقط. تلاقي حاجة، هتلاقي I always sleep at 8، بنام الساعة 8. يلا كده نحاول نجاوب أول واحدة. When do you usually get up؟ بتستيقظي الساعة كام؟ ممكن أجاوب إجابة كاملة، اليو تحول إلى I، وأدي usually أنا عادة، وأدي get up at 6 a.m. الساعة 6 صباحا. نقطة لها بروح بالباص، ده يبقى وسيلة، يبقى كيف. كيف يعني how، وجو هجيب له do، والاي تحول إلى you، يبقى how do you go to school؟ ازاي بتذهبي إلى المدرسة. when do you get home؟ بتصل البيت الساعة كام؟ I get home at 2 p.m. 2 مساء.
What do you do in the evening? I do my homework. بعمل ايه؟ الواجب بتاعي. نقط لها I always sleep at 8. بنام الساعة 8. يبقى متى؟ When do you sleep؟ ده بالنسبة أول محادثة معانا. نموذج تاني بيقول لي أيمن is asking عمر about his bedroom. بيسأله عن البيدروم بتاعته. بيقول له do you have a bedroom at your home؟ عندك غرفة نوم؟ رد عليه قال له حاجة تانية ليها there is a big bed net. فيها سرير كبير. where do you put your clothes؟ بتضع الملابس بتاعتك فين؟ نقط. سأله سؤال تاني قال له I put my books in a big bookshelf. رف كتب كبير. do you love your bedroom؟ بتحب غرفة النوم بتاعتك؟ برضه اهو زي ما قلنا بنعمل سؤالين. أول واحدة do you have a bedroom؟ yes I have. نعم أنا أملك bedroom. سأله سؤال له yes there is، وطالما في yes بنشيلها وبنبدأ بالفعل مساعد هنا اللي هو is there. هل يوجد a big أو a bed in it؟ هل فيها سرير؟ قال له أيوة فيها سرير كبير. where do you put your clothes؟ أين تضع ملابسك؟ I put my clothes. أنا بضع الملابسي in a wardrobe. في دولاب الملابس. نقط I put my books in a pocket shelf. أنا بضع الكتب في الرف. يبقى where و put تجيب له do والI يحول إلى you. where do you put؟ أين تضع your books؟ والكلام ده زي ما قلت لكم أنا مدربكم عليه في الفيديو اللي أنتوا هتشوفوه إن شاء الله. Do you love your bedroom؟ بتحب البيدروم بتاعتك؟ Yes I do. اليو تحول إلى I وأدي do. Yes I do أو No I don't، بس غالبا طبعا Yes I do. النموذج التالت معانا سلمى is asking دينا about her city. بتسألها عن مدينتها. سيدتها سؤالت لا I am from الفيوم. يبقى where are I am تحول ل are you. where are you from؟ سألت لها حاجة لا yes it's a beautiful city. يبقى is it a beautiful city؟ هل هي مدينة جميلة؟ لا طبعا. Who do you live with؟ انت عايشة مع مين؟ I live with my family. مع العيلة. What are your favorite subjects؟ ايه موادك المفضلة؟ اليور بتحول ل my favorite subjects. مواد المفضلة are Arabic اللغة العربية مثلا and English. Nice to meet you. لطيف ان انا قابلتك. Nice to meet you too. وانا برضو مبسوطة ان انا قابلتك. ده بالنسبة لسؤال المحادثة، وفي محادثات تانية برضو هسيب لكم اجابتها. دلوقتي ندخل على السؤال اللي بعده علشان الفيديو مبقاش طويل والناس تمل منه. السؤال التالت طبعا سؤال متعودين عليه من سنة أولى اللي هو القطعة. يجب قراءة النص جيدا قبل الإجابة. عمر and Salma went to Greece on holiday. راحوا اليونان دولة أوروبية في الأجازة. They stayed in a nice big hotel. فندق لطيف وكبير. In the mornings في الصباح they had breakfast at the hotel. فطروا في الفندق. And in the evening they ate dinner at restaurant. اتعشوا في المطعم. One night ذات ليلة they went to a famous restaurant. راحوا مطعم مشهور. And they sat outside. جلسوا بالخارج because it was lovely warm weather. الجو كان كويس. They ordered fish. طلبوا سمك with salad مع salad and chips. The waiter الجرسون served it قدمه. They saw a big sign. شافوا لافتة بتقول it said don't feed the cats. شافوا لافتة مكتوب عليها ما توكلش القطط. Soon they saw a beautiful cat. بعد كده شافوا قطة. It came up to their table. طلعت على الترابيزة بتاعتهم. It sat beside. جلست جنبهم. سلمى cut a piece of fish. مكتوب سلمى مرتين. قطعت السمكة and gave it. قطعة من السمك وادتها gave it اللي هي piece of fish to the cat. هنا ممكن يسألني على it يقول لي تعود على ايه.
gave it ادتها اللي هي a piece of fish، ادت قطعة سمك للقطة. it ate the fish اكلتها. the waiter was not happy الجرسون ما كانش سعيد، كان متضايق. the cat didn't wait for another piece القطة ما انتظرتش انها تاخد حتة تاني. it jumped on the table قفزت على الترابيزة. took the fish خدت السمكة كلها. and quickly jumped back down وجريت. at that moment في هذه اللحظة the waiter came back out خرج يعني. he saw the cat with the fish لقى القطة معاه السمكة كاملة. he looked at سلمى الجرسون بص على سلمى. but he didn't say a thing ما قالش حاجة. his look said it all يعني نظرته كانت بتقول كلام كتير. طبعا كان متضايق عشان هما ما سمعوش الكلام. بيجيني طبعا على القطعة 6 أسئلة، 3 بدوات استفهام و3 اختيارات. where did عمر and سلمى go on holiday أين ذهب عمر وسلمى لقضاء الأجازة؟ طبعا they went to ذهبوا إلى احنا قلنا الدولة اسمها ايه؟ جريس اللي هي اليونان. why did they sit outside the famous restaurant ليه هم جلسوا outside بالخارج في الفيموس restaurant في المطعم اللي هم راحوه؟ احنا قلنا ان المطعم اللي هم راحوه لما هم جلسوا بالخارج كان الجو ايه؟ كان because it was الجو كان lovely warm weather كان الطقس دافئ. do you think the waiter was angry why؟ طبعا yes because they feed لأن هم أطعموا the أو fed the fish أطعموا الإيه؟ السمكة وما قطعوش الإيه؟ الساين اللي هم إيه؟ شافوها. بعد كده بيقول the waiter gave سلمى a bad الجرسون نظر على سلمى bad ميل وجبة fish سمكة كات قطة look يعني نظرة سيئة. the restaurant was to put the sign المطعم كان نقط إن هو يضع لافتة bad سيء right على صواب wrong مخطئ rude غبي أو أحمق. طبعا المطعم كان على صواب لأن السمكة طمعت في القطة طمعت فيهم وأكلت كل حاجة. the underlined pronoun it كلمة it refers to fish السمكة to the نقط للسمكة table الترابيزة cat القطة piece قطعة. طبعا هي كلمة it give it to the cat هي طبعا a piece of fish يبقى القطعة. السؤال الرابع سؤال تشوز سؤال الاختيارات وده يكون عبارة عن 10 جمل 7 كلمات 7 جمل هيختبروا حفظنا للفوكاب وهيكون عندنا 3 جمل جرامر قواعد. في الأول أنا عامل لكم الفوكاب لوحده وبعد كده إن شاء الله هنروح لجزء الجرامر. I go to the bakers أنا بروح البيكرز المخبز with my mother مع ماما نقط. We always buy bread in the morning احنا دايما بنشتري البريد في الصباح. Every day diary أو diary daily. طبعا I go to the bakers with my mother أنا بروح مع ماما daily طبعا يوميا. My father likes to read stories the sofa in the evening على السوفا يبقى طبعا at on to in on the sofa على الكنبة. I usually my friends to have fun after I do my homework بعد ما بعمل الواجب بعمل ايه مع اصدقائي text بنتبادل رسائل نصية test يختبر make يصنع read يقرأ طبعا text. We have a beautiful on the floor in front of the living room قدام غرفة النوم عندنا ايه على الفلور على الأرض اللي بيتحط على الأرض فريج ثلاجة curtain ستارة carpet سجادة تي تلفزيون. طبعا عندنا على الأرض carpet سجادة. We do the same thing احنا بنفعل نفس الشيء every day when we are on holiday because my family like to have a لأن عيلتي بيحبوا يكون عندهم ايه بقى joy متعة difference اختلاف fun استمتاع روتين نظام يومي. come and sit on this تعالى واجلس على هذه 4 people can sit on it هي بتشيل 4 sofa الكنبة تشيل الكرسي bed السرير wheel تشيل كرسي متحرك sofa. I saw أحمد the father أنا شفت والد أحمد on his
to work this morning في طريقه للعمل هذا الصباح. road street away way طبعا on his way يعني في طريقه إلى on his way to. روبرتا القصة بتاعت الوحدة الأولى feels when some men take their father لما أخدوا باباها from their home وفي الآخر طلع إن هو اتاخد ظلم. شعرت بالتيربل شعور سيء. جلاد مبسوطة. بليزد سعيدة. بورنج ملل طبعا terrible شعور فظيع. The family don't have much money معهمش فلوس and now they are ودلوقتي هما poor فقراء rich أغنياء ugly قبيح boring ممل طبعا poor. My little sister always looks at the أختي بتنظر على to see herself in it عشان تشوف نفسها. drawer اللي هو خزانة بأدراج. carpet سجادة. wardrobe الدولاب. mirror اللي هي المرآة. on a day Reem gets up بتستيقظ goes to school بتروح المدرسة and then helps her mother in her job. طبعا دي موجودة في الكتاب المدرسي. special dangerous hard typical طبعا يوم نمطي أو مكرر أو معاد أو نموذجي اللي هو typical دي. روبرت's family عيلة روبرتا home in the city منزلهم is big كان كبير ونقط it's really nice كان لطيف جدا. كان كبير وugly قبيح attractive جذاب boring ممل terrible سيء. طبعا منزلهم كان attractive كان رائع. بعد كده هنا بيقول لي A is a big cupboard دولاب كبير where you can put your clothes تضع ملابسك. wardrobe اللي هو الدولاب. mirror مرآة. carpet سجادة. drawer خزانة بأدراج طبعا ده تعريف الوردروب. The farmer doesn't need to not his goat مش عايز نقط الماعز as they can find their food in the mountain هما بيلاقوا أكلهم في الجبل يبقى مش عايز يعمل لهم eat ياكلهم feed يطعمهم play يلعب drink يشرب طبعا feed. My uncle has a knot in the garden عمي عنده نقط في الحديقة and he uses it to water his plants بيستخدمها في إن هو بيروي النباتات. عايزين بقى كلمة صنبور أو حنفية. تاب صنبور. تب خطوة. تيب شريط لاصق. توب أنبوبة طبعا تاب. حسن forgot to bring any food نسي يحضر الطعام for the picnic للأجازة but he can our food هو ممكن يعمل ايه معانا share يتشارك يعني ياكل معانا في نفس الأكل. feed يطعم. shade يعني ظل. wash يغسل طبعا share. Can you not my mother for me because my phone isn't working ممكن نقط ماما علشان تليفوني مش شغال. تكست بعد كده جايب لي next. send يرسل. speak يتحدث طبعا can you text my mother for me. بعد كده الفيوم is الفيوم تكون a large city with beautiful nature not nearby فيها محميات طبيعية. service خدمات. paintings رسومات. games ألعاب. reserves يعني محمية طبيعية. بعد كده بيقول لي the children move from the city انتقلوا من المدينة with their mother مع مامتهم to a small house near a railway. mine ملكي. fine بلطف أو بخير أو غرامة. line يعني خط. shine يعني شمس طبعا railway line يعني خط سكة حديد. my dad starts بابا بدأ work very early بدري جدا so he not home before we gets up هو ناط البيت قبل احنا ما نستيقظ. يبقى بابا goes walks leaves watches طبعا بيغادر المنزل قبل احنا ما نصحى يبقى leaves. كروزو swam اللي هو روبنسون كروزو القصة بتاعت روبنسون كروزو swam to not عام لحد not island جزيرة مجاورة but there were no people ما كانش فيه ناس. nearly تقريبا. nearing القرب. nearby مجاور. nearest الأقرب طبعا nearby. You should be careful not the knife انت لازم تكون حذر وحريص وانت بتستخدم السكينة. of to with on طبعا with the knife. بعد كده عندي الجملة اللي بعدها 24 بيقول لي أو 23 a not is a place where people go when they do something wrong لما الناس تعمل حاجة غلط بتروح فين. picnic نزهة خلوية تتفسح. workshop طبعا هم بيروحوا يفسحوهم. محل عمل. prison السجن. hospital المستشفى طبعا يطلع على prison اللي هو السجن. this isn't your book ده مش كتابك. it not to your sister إنه يخص أختك. don't play with it ما تلعبش فيه. يخص يعني بتاخد تو بقى. give يعطي. belongs to يخص. own يمتلك. spend يقضي طبعا belongs to. my school is a short not from my home على بعد مسافة قصيرة من الهوم. it's very near قريبة جدا. fly نطير. ride نركب. drive يركب حاجة. walk يعني مشي. بعد كده بيقول لي
My school is a short. خلاص. My little brother أخي is very. He always wants to stay at home and watch TV. على طول عايز يقعد في البيت ما يسيبش المنزل. Dangerous خطير. Boring ممل. Lazy كسول. Active نشيط طبعا lazy. We need a computer engineer. محتاجين مهندس كمبيوتر to know our computer because it doesn't work. يصلح أو يعدل الكمبيوتر. Make يصنع. Do يفعل. Play يلعب. Repair يعني يصلح. I can't come to the park because I not the house today. أنا مش هينفع أجي البارك لأن أنا لازم not الهاوس today. هعمل إيه للمنزل النهاردة. Clean ينظف. Make يصنع. Do يفعل. Stay يقيم طبعا clean. شادي is deaf أصم but he understand us بيفهمنا because we use لأن احنا بنستخدم الأصم اللي هو مش بيسمع بنستخدم له food stall اللي هي طبعا عربة للطعام. colors ألوان. sign language لغة الإشارة. sports رياضة طبعا sign language. نبيلة feels ill تشعر بالمرض so she is in bed this morning. cleaning spending doing staying هي طبعا هتمكث في الفراش يبقى staying. On Saturday يوم السبت I usually time with my cousins أقضي وقت مع أولاد عمي. make spend do stay طبعا يقضي وقت يعني spend. What time do you your homework after school. make clean do stay الوقت اللي هو أنت في عمل الواجب طبعا do your homework. It's usually easy to إنه سهل with people in other countries if you speak English لو أنت بتتكلم إنجليزي. تليفون يتصل. spend يقضي. write يكتب. communicate يتواصل طبعا يتواصل مع communicate with. بعد كده بيقول لي you can catch a plane from a. انت ممكن تلحق الطيارة وانت فين. station في المحطة. port الميناء. airport مطار. hospital مستشفى طبعا في الايربورت. when you invite a person لما تعزم شخص to your house they are your يبقى اسمهم ايه. grass حشاش. guests ضيوف. guess يخمن. glass ازاز طبعا guest. when you go on holiday لما تروح في اجازة you can put your clothes in ممكن نضع الملابس في suitcase. suit shopping bag handbag طبعا ممكن نضع الملابس بتاعتنا في حقيبة تحمل على the suitcase. ليلى and جمال are going to marry هيتزوجوا. their not party is tomorrow حفل الزفاف بتاعهم غدا. wedding birthday picnic journey طبعا حفل الزفاف اللي هو wedding. She works in a hospital شغالة في مستشفى. She is working in the children's not at the moment شغالة في الجناح أو العنبر بتاع الأطفال. word يعني كلمة. award يعني جائزة. word يعني عنبر. world يعني عالم طبعا word اللي هو العنبر بتاع الأطفال. آية is a nurse آية ممرضة. She helps her to get better بتساعد نقط علشان يتحسنوا. بتساعد illnesses الأمراض. patients المرضى. medicines الأدوية. diseases أمراض طبعا بتساعد البيشنت المرضى ولها معنى تاني اللي هم ال ill people أو sick people. بعد كده بيقول لي you need computer for most office jobs انت محتاج كمبيوتر علشان ال office jobs الوظائف اللي هي office jobs. skull جماجم. skills مهارات. scales ميزان. presents هدايا. انت طبعا you need computer skills مهارات. you shouldn't leave a child لا تترك طفل in the house. lonely alone along alike طبعا لا تترك الطفل اللي هي وحيدا أو بمفرده alone. his parents were very about his prize الوالدين كانوا نقط ليه لما هو أخد الجايزة. pleased مبسوطين. worried قلقين. sad زعلانين. normal عادي طبعا كانوا مسرورين pleased. لو هنا off كنا ممكن نقولنا proud of مفيش proud. I don't go to football games مش هينفع أروح ألعب because I don't like big أنا لا أحب أو مش بأعجب بيه. sellers البياعين. crowds الزحمة والناس الكتير. messengers الرسل. workers العمال طبعا crowds اللي هم الجمهور أو الناس. students who can't see well اللي مش بيشوف كويس should sit in the of the class لازم يجلس فين. foreground المقدمة. background في الخلفية. underground أسفل الأرض أو مترو. playground الملعب اللي مش بيشوف كويس يجلس فين في foreground. My sister likes to make her own clothes بتحب تعمل ملابسها بنفسها by herself. she likes هي بتحب swimming السباحة. seeing الرؤية. sewing الخياطة. sewing الرؤية طبعا sewing اللي هو يخيط. doctors الدكاترة. نقط patients at hospital المرضى في المستشفيات. look for بيبحثوا. look up يبحث عن كلمة في قاموس. look forward يتطلع إلى.
look after يعتني بيه. To be is to be happy about the good things in your life. تبقى سعيد بالحاجات اللي بتحصل لك في حياتك. lonely تشعر بالوحدة. worried قلق. grateful يشعر بالامتنان والشكر. greedy طمع طبعا دي grateful. طبعا يا سنة تانية ما تحاولش تشوف الفيديو مرة واحدة هتمل، يعني روح كده اشرب لك كوباية شاي، ريح شوية، خد بريك. انت ما تنساش انت بتراجع منهج بالكامل والملزمة فيها المنهج بالكامل يونت يونت. ريح كده، اشرب لك حاجة وارجع تاني تأكد من إجاباتك وحاول تحل الملزمة من نفسك، عشان كده سايب لك نسخة مش مجابة. It's as that you can't come to the party. إنه كان من النقط انت ما جيتش الحفلة. Great عظيم ان انت ما جيتش. Shame يعني خجل. sorry من المؤسف. worry من المقلق طبعا. shame it's a shame that you can't come to the party ان انت ما حضرتش الحفلة. she is learning she wants to improve her handwriting عايزة تحسن الكتابة. biography سيرة ذاتية. autography التصوير. calligraphy فن الخط. geography جغرافيا طبعا calligraphy. it's to feel sad إنه من النقط ان تشعر بالحزن. when someone treats you unkindly لما حد يعاملك بطريقة مش لطيفة. it's happy دي حاجة كويسة. nature طبيعي. normal عادي. slow بطيء طبعا it's normal من الطبيعي ان احنا نشعر بالحزن لما حد يعاملنا مش كويس. a street is a person who sells food in the street بيبيع طعام في الشارع. food stall عربة. food oven فرن. food less طعام قليل. food seller بائع الطعام طبعا. street food stall ولا street food seller طبعا food seller. A worker speaks with people on the phone and solves their problems وبيحلهم مشاكلهم. الكول سنتر اللي هو العامل اللي هو في الكول سنتر. ولا دينتست طبيب الأسنان. archaeologist عالم الآثار. نيرس الممرضة طبعا كول سنتر. Don't forget to your friends to your sister wedding ما تنساش نقط زمايلك على حفل زفاف أختك. come يأتي. have يملك. invite تدعو. enjoy يستمتع طبعا invite. someone who is between حد ما بين 13 and 19 years old ما بين 13 و 19. child طفل. teenager مراهق. toddler بالغ أو طفل يتعلم المشي. seller بائع طبعا ده teenager اللي هو المراهق. every teacher should students kindly كل مدرس لازم الأطفال بلطف أو الطلاب. hurt يؤذي. wave يشاور. treat يتعامل. hit يضرب طبعا treat. I know that you are enjoying your trip بالرحلة بتاعتك. I want you. I hope. I show. I pass. أتمنى تكون بتستمتع يبقى I hope you. A person is a person who can't hear مش بيسمع. blind الأعمى. weak الضعيف. deaf الأصم. strong القوي طبعا الدف. The Egyptian handball team فريق الهاندبول won an important in 2020 في 2020. development اللي هو تطور. experiment تجربة علمية. competition منافسة. completion استكمال competition. A knows how to look inside the body بيدخل داخل الجسم to help people who are ill يعمل لهم جراحة. sports coach المدرب الرياضي. surgeon الجراح. police officer الضابط. hero البطل طبعا surgeon. Our and does experiments بيعمل تجارب to study and find out about how things work كيف تعمل أشياء. مين اللي بيعمل تجارب علمية؟ event حدث. scientist العالم. worker العامل. hero البطل طبعا scientist. A is an event حدث when people try to get a prize الناس بتحاول تاخد جايزة by being the best at something إن هم يكونوا الأفضل. team فريق. charity مؤسسة خيرية. coach المدرب. competition المنافسة. الحدث الكبير اللي الناس بتحاول تاخد فيه جايزة طبعا ده تعريف الكومبيتيشن اللي هي المنافسة. بعد كده هنا بيقول لي a or an is something serious شيء خطير أو dangerous that you need to do something about وعايز تعمل حاجة ليه. organization المنظمة. emergency دي حالة الطوارئ. charity مؤسسة خيرية. crescent اللي هي ريد crescent منظمة الهلال الأحمر طبعا ده emergency حالة الطوارئ. The is the area outside a city منطقة خارج المدينة where there are فيها farms مزارع and lots of nature ومليانة طبيعة. mountain دي منطقة جبلية. earthquake زلزال. countryside الريف. crescent قلنا منظمة الهلال الأحمر طبعا ده countryside تعريف الريف. منى mother أم منى is at the hospital they don't pay her for her work مش بيدفعوا لها فلوس يبقى هي coach مدرب. volunteer متطوع. patient مريض. adult بالغ طبعا volunteer.
A helps people or animals بتساعد الناس أو الحيوانات that need help اللي محتاجين مساعدة. Charity worker عامل في مؤسسة خيرية. Sports coach المدرب الرياضي. Nuclear scientist عالم نووي. Fruit seller بائع فاكهة طبعا ده charity worker. My sister has passed all her exams نجحت في كل الامتحانات with good marks وجابت درجات عالية جدا and we are not very of her واحنا worried قلقانين عليها. pleased مبسوطين. proud فخورين. crowded زحمة طبعا في of يبقى proud of her. the heart blood around the body القلب نقط الدم داخل الجسم. takes in بياخد. drinks يشرب. bumps يضخ. plants يزرع أو نبات طبعا bumps. a teacher أو a teacher teaches people how to play or improve a sport. طبعا المفروض ان احنا عندنا ايه النقط موجودة في الجزء ده في الحتة دي كده. a نقط teaches people how to play هو اللي بيساعد الناس ازاي يلعبوا ويحسنوا نفسهم في الرياضة. sports coach المدرب الرياضي. scientist العالم. teacher المدرس. professor الأستاذ الجامعي طبعا السبورتس كوتش. بعد كده بيقول لي I always give money to أنا بدي فلوس that helps poor children بتساعد الفقراء. medicine أدوية. library مكتبة. history تاريخ. charity مؤسسة خيرية. أنا دايما بعطي فلوس اللي بتساعد الناس الفقراء. money بدي الفلوس للميديسين دواء. library مكتبة. history تاريخ. charity اللي هي المؤسسة الخيرية. You can only open this door ممكن تفتح هذا الباب in not such as a fire زي في وقت الحرائق. pleasure سرور. charity مؤسسة خيرية. emergency في الطوارئ. organization منظمة طبعا في وقت الامرجنسي بس يعني في وقت الايه في وقت الطوارئ. A helps people who are poor بيساعد الناس الفقراء. sick أو المرضى أو don't have home ما عندهمش منزل. prison السجن. charity المؤسسة الخيرية. museum المتحف. theater المسرح طبعا charity. The tells a part of your body بيقول للجزء من جسمنا what to do يعمل ايه. heart القلب. stomach المعدة. eye العين. brain المخ طبعا brain. Lena's cousin ابن عم لينا in hospital with an eye عنده eye infected. يعدي infect يعدي ده الماضي وده المصدر. infection عدوى. infectious معدي طبعا infection عنده عدوى. آدم fell off his bike سقط من على الدراجة and has a big on his arm جراله ايه في دراعه. burn حريق. infection عدوى. cut يعني جرح. bump يضخ طبعا cut. the lungs take in air الرئتين بياخدوا الهواء and helps us to بيساعدونا. breathe نسيم هواء عليل. breathe يتنفس أو النفس. freeze يتجمد. breathe يتنفس طبعا احنا عايزين هنا الفعل دي نفس دي يتنفس. our streets are clean شوارعنا نظيفة because don't leave any paper there مش بيخلوا ورق خالص. rubbish collectors جميع القمامة. volunteers المتطوعين. shop workers العمال اللي في المحل. sellers البياعين طبعا rubbish collectors. حازم his leg in a car accident في حادثة عربية. lost فقد. won فاز. took أخذ. gave أعطى طبعا lost his leg فقد رجله أو قدمه. There have been great advances in the knot of cancer في تقدمات وتطورات كبيرة نقط في مرض السرطان. treatment اللي هو طبعا الأدوية والعلاج. development تطور. moment لحظة من يومين تأثار طبعا advance in the treatment of cancer في علاج مرض السرطان. are brave people ناس شجعان because they save people's life بينقذوا حياة الناس. robbers اللصوص. hunters صيادين. firefighters رجال الإطفاء. fireworkers أعمال نارية طبعا رجال الإطفاء. This great charity هذه المؤسسة helps children heart problems اللي عندهم مشاكل في الهارت مشاكل في القلب. with by in on طبعا with heart problems. هدى went to a surgeon راح للجراح to not the cut in her hand الجرح اللي في ايديها. cook يطبخ. break يكسر. sew يخيط. plant يزرع طبعا went to a surgeon to not the cut in her hand يعمل ايه للجرح اللي في ايديها طبعا sew يخيط الجرح. the little child الطفل off his bike and broke his leg ورجله اتكسرت. felt اللي هو الماضي من feel يشعر. filled يملأ. failed فشل. fail الماضي من fall اللي هي يسقط يبقى هو وقع من على الدراجة. women usually wear النساء عادة ترتدي which is made of gold مصنوع من الذهب. furniture أثاث. jewelry مجوهرات. information معلومات.
clothes ملابس طبعا، were jewelry اللي هي المجوهرات. بعد كده هنا بيقول لي دكتور مجدي يعقوب is a world famous heart worker عامل scientist عالم waiter جرسون surgeon جراح. My brother is only 10 years 10 سنين he wants to join the نقط team عايز يدخل النقط team. هو هنا طبعا بيقول لي هو عنده كام سنة، هو بيقول لي عنده 10 سنين. small صغير، old كبير، junior اللي هو فريق الناشئين، senior اللي هو فريق الشباب. طالما طبعا هو هنا عنده 10 سنين هيبقى فريق الجونيور. We walked under a big before we entered the museum مشينا تحت نقط قبل ما ندخل الميوزيوم اللي هو المتحف. arch قنطرة، statue تمثال، كاس القلعة، موسك مسجد طبعا arch. This building became أصبح after an earthquake بعد الزلزال. statue تمثال، ruins بقايا، كاس القلعة، موسك مسجد طبعا ruins. There are more than 2000 في أكتر من 2000 in the museum. subject موضوع، projects مشروع، parts جزء، object قطعة أثرية. هبة is not interested playing tennis. interested بتاخد حرف الجر in. The chemical helps to keep mosquitoes البعوض، المواد الكيميائية بتبعد البعوض أو الناموس. away by for in طبعا keep away. A is a piece of equipment معدات you can use to make or repair things تصلح الأشياء. vase الفازة، tap حنفية، tool الأداة، pot اللي هو الإناء طبعا. a tool is a piece of equipment. A is a model of person يعني نموذج لشخص. figure تمثال، tap صنبور، coin عملة، pot اللي هو الإناء طبعا figure. بعد كده بيقول in the past في الماضي people built to watch their favorite sports عشان يشوفوا الرياضة. museums متاحف، mosques مساجد، stadiums استادات، theaters مسارح. طبعا في الماضي كانوا بيبنوا عشان يشوفوا الرياضة stadiums اللي هي ايه الاستاديوم طبعا اللي هي الاستادات. we bought a new house with a large اشترينا بيت فيه entrance مدخل كبير، wall حائط، ruin بقايا آثار، كاس القلعة طبعا في entrance. We are proud of our handball team احنا فخورين بفريق نقط. they won the cup فازوا بالكاب. our world عالم، modern حديث، ancient قديم، national يعني الفريق القومي بتاعنا national. children must learn how to politely all the time الأطفال لازم يتعلموا ازاي يتصرفوا بأدب. treat يتعامل، behave يتصرف، do يفعل، make يصنع طبعا behave. From the top of the Cairo Tower من أعلى برج القاهرة I enjoy the beautiful of the city. location موقع، site رؤية، view منظر، review مقال نقد طبعا view. Can you a good hotel near there recommend ممكن توصيني بفندق كويس. advise ينصح أو نصيحة. tell يخبر، say يقول طبعا recommend. My mother uses healthy when she cooks our food. healthy list قوام، subject موضوعات، ingredients مقادير، pans إناء طبعا ingredients. A is a kind of jewelry نوع من المجوهرات that you wear around your neck بنلبسه حوالين رقبتنا. ring الخاتم، watch الساعة، necklace العقد، glass الإزاز طبعا necklace. A are damaging many countries دمروا بلاد كتير around the world. wars الحروب، weddings حفلات الزفاف، birthdays أعياد الميلاد، parties الحفلات طبعا wars الحروب. بعد كده بيقول there are schools for deaf people who can't hear للناس الأصم اللي مش بتسمع. special tourist crowded ugly طبعا في مدارس خاصة. I read an interesting about tourism in magazine. debate مناقشة، report تقرير، paper ورق، plan خطة طبعا أنا قريت interesting report about tourism تقرير عن السياحة في المجازين. are small pieces of metal used as money بتستخدم كفلوس. statues التماثيل، jewelry المجوهرات، coins العملات، temples المعابد coins. ancient Egyptians made pots بيعملوا أواني and bowls of from the Nile كانوا بياخدوها من النيل. metal معدن، wool صوف، clay صلصال، water مية طبعا clay. ancient Egyptians used for writing كانوا بيكتبوا عليه papyrus wood wool paper ورق البرد اللي هو papyrus. طبعا دلوقتي هندخل على الجرامر وفي صفحتين هسيبهم لكم وهسيب لكم الإجابة في ازاي احنا قلنا نسيب نسخة مجابة عشان محدش يقلق اللي انت ما جاوبتش. ودلوقتي نتدرب على جزء الجرامر.
We know to play tennis every week in the club. كل يوم في النادي. prefers الوي طبعا ما ينفعش اس. preferred ماضي جملة فيها every مضارع. preferring ing طبعا prefer بس مضارع البسيط مع الجمع مش بنضيف حاجة. دينا goes swimming on Thursday. راحت لعبت تنس يوم التلات and Saturday والسبت. she goes swimming. المرتين دول never أبدا sometimes أحيانا always دائما usually عادة مش كتير يومين بس يبقى sometimes. We go to school on Fridays. المدرسة يوم الجمعة never أبدا always دائما usually عادة sometimes أحيانا طبعا never. My brother a clever tennis player. لعيب تنس ماهر جدا. always is always is never. هو دايما بيكون طبعا always لما يكون في verb to be بتيجي بعدها يبقى is always. Does Ali coffee with his family? drinks always drink. هي طبعا بتيجي قبل الفعل الرئيسي يبقى عندنا اتنين مظبوطين دي ودي. طيب does لازم يكون الفعل في المصدر يبقى always drink. سما and Hind always دائما at the home. الاتنين دول جمع يبقى الفعل هنا المفروض يكون في المصدر. help helping helps to help طبعا help بس. How do you watch TV? twice a week مرتين في الأسبوع أو لو في once أو لو في always أو sometimes كل ده بنسأل عليه بكم عدد المرات اسمها how many كم العدد بس. how long كم طول المدة. how much كم الكمية أو كم الثمن. طبعا how often معناها كم عدد المرات. بعد كده بيقول لي our teacher of English الأستاذ بتاع الإنجليش speaks Arabic in the class. هنا في اس don't و doesn't لازم مصدر ما ينفعوش. never won't طبعا never عشان الفعل فيه اس. لو ده كان ما فيهوش اس كان بقى المدرس doesn't speak. ناخد بالنا من النقطة دي. does Hind text her friend. هل دينا text her friend before she not to bed. she مفرد going goes is going يبقى المفروض هنضيف الفعل اس يبقى goes. not نبيلة sister play tennis. أخت نبيلة تلعب تنس. أخت نبيلة طبعا نبيلة sisters إخوات نبيلة. طبعا إخوات نبيلة هنا بنتكلم عنهم يعني هقول هل هما يبقى دول جمع نبيلة sisters. is do or does هنا في مصدر do عشان دول جمع. what time does he usually work. هنا في does يبقى لازم مصدر. leaves leaving left طبعا leave. تامر a new skill مهارة جديدة at the moment و now و look و listen من الكلمات الدالة على المضارع المستمر. am و is و are زائد الفيرب زائد ing. learn is learning. مستر عثمان is in a lovely flat في شقة جميلة. lives مع المفرد بنحط اس. live is living طبعا مستر عثمان lives. إيمان and her neighbors إيمان وجيرانها مستر عثمان's flat في شقة مستر عثمان. are repairing بيصلحوا. repairs is repairing طبعا إيمان and her neighbors دلوقتي بيصلحوا الشقة يبقى are repairing. what منال making for her uncle verb زائد ing. منال تاخد am ولا is ولا are. do does is are طبعا what is منال ماذا منال تفعل. بعد كده هنا بيقول لي I always milk for breakfast لبن للفطار. I am drinking always مضارع بسيط والI يبقى الفعل في المصدر drink. علي a jacket today because it's very hot. today مضارع مستمر. not wear isn't wearing don't wear doesn't wear am و is و are يبقى isn't wearing لا يرتدي. she is laughing in this picture because she can see my aunt's cat لأن شايفة القطة بتاعت my aunts يبقى طبعا هي بتضحك هنا في الصورة carefully بحرص slowly ببطء loudly بصوت عالي hungrily بجوع طبعا loudly. we are sitting on the rocks على الصخور because they are sharp لأن هي حادة. carefully بحرص يعني واخدين بالنا. loudly بصوت عالي. excitedly بحماس. hungrily بجوع طبعا carefully. it's at the end of the day نهاية اليوم and the guests are leaving والضيوف slowly بيغادروا المكان ببطء. loudly بصوت عالي. excitedly بحماس. hungrily بجوع طبعا slowly. I am sitting under the tree أنا أجلس تحت الشجرة and not eating my lunch وباكل الغدا badly بطريقة سيئة. loudly بصوت عالي. excitedly بحماس. hungrily طبعا بجوع. on Sundays أيام الأحد they not volleyball in physical education class
في حصة الألعاب والتربية البدنية. On Sundays أيام الأحد they plays will be played play are playing. طبعا on Sundays they جمع يبقى play. How هاني often goes to school المفروض دي تبقى goes to school on foot but today his father him to school. النهاردة يبقى مضارع مستمر drives was driving is driving طبعا is driving. not sitting next to your best friend أفضل صديق ليك verb زائد ing you do you do معاها مصدر are you are طبعا are you عشان ده سؤال. the students in our class working يعني يعملون يعني شغالين يعني. مديني هنا أول حاجة بيقول لي are have can do في verb زائد ing يبقى are the students. باسل is a computer engineer مهندس كمبيوتر he usually computers usually مضارع بسيط اللي هي مع المفرد بنضيف الفعل s. repair is repairing طبعا repairs. the police officer a school today الضابط الشرطة المدرسة النهاردة. today مضارع مستمر visiting visits is visit طبعا is visiting. my friend Suze بيخيط bad worse badly طبعا بطريقة سيئة هنا محتاجين ظرف. مستر أحمد speaks English بيتكلم إنجليزي برضو محتاجين ظرف. well good best better طبعا well بطريقة جيدة. بعد كده بيقول لي the cat is sitting in the sun laziest الأكسل lazier بكسل lazy كسول lazily بكسل lazily. the teacher treats all her children عاملة كل الأطفال kinder kindest kindly kind طبعا kindly يعني بلطف يعني بطريقة إيه؟ بطريقة لطيفة. that bird is flying very careful quick loud fast طبعا هو طاير بسرعة جدا. الظرف هنا fast لأن fast من الظروف irregular الغير منتظم. football is popular game in Egypt بيقارن كرة القدم بكل الألعاب. يبقى most مش هسمع most لوحدها the most الأفضل less أقل محتاجة than ومور محتاجة than يبقى the most. it's important to drive من المهم إن أنت تقود when it's raining وهي بتمطر. carefully بحرص quickly بسرعة loudly بصوت عالي carelessly بإهمال طبعا carefully. he arrived an hour but he caught the bus هو arrived an hour ساعة نقط لكن لها الأتوبيس. late lately fast hard طبعا late من الظروف الغير منتظمة يبقى late. at the end of the school year في نهاية العام الدراسي some students try نقط to make up for the lost time hardship hardly hard hardest طبعا try hard بيحاولوا بجد برضو ده من الصفات الغير منتظمة أو الظروف. the class listened كانوا يسمعون to the teacher أو their teacher beautifully بجمال quickly بسرعة easily بسهولة carefully يعني بحرص أو بعناية. he climbed the hill he wasn't tired at all تسلق الجبل badly بطريقة سيئة friendly ودود hardly بصعوبة easily بسهولة. دينا money to the charity but now she does ما كانتش بتدفع دلوقتي بتدفع ما كانتش معتادة يعني didn't use to give doesn't give used to give gave طبعا didn't use to give لكن now she does. did حسام حسن طالما في did محتاجين مصدر uses to be لا was be used to be طبعا used to be. هل حسام حسن اعتاد. my grandfather football when he was young but he can't walk now كان بيلعب زمان دلوقتي مش بيقدر يمشي. play used to play use مصدر بس لا طبعا used to play. when she was a child ياسر the mom plays the piano every day البيانو كل يوم. مديني هنا used to ومديني was used to was using to use to بس طبعا when he child ياسر the mom used to اعتادت أن. he started playing chess بدأ يلعب شطرنج when he was very little وهو صغير and he not always very good at it كان جيد جدا فيه. does was has were جملة ماضي طبعا he was always عادة في الماضي. بعد كده هنا بيقول لي in 2000 أو in 1990 he was the number one chess player in our city. طبعا ده ماضي is becoming becomes became طبعا became. Yasser's grandmother worked in a hospital used to is used uses using طبعا used to. There a hotel in our city 10 years ago من 10 سنين but now there aren't. There weren't a hotel there didn't used to be
isn't didn't طبعا ما كانش فيه يبقى there didn't used to be لكن دلوقتي فيه. Egypt's football team فريق الكورة بتاع Egypt بتاع مصر The Africa Cup of Nations in 2010 في 2010 يبقى فاز win won to win winning طبعا won. In 2016 في 2016 أشار كعمر and he lost his leg وفقد رجله برضو ماضي الماضي هنا طبعا attacked. هاجم. How your weekend كيف كانت العطلة بتاعتك did مفيش مصدر ولا does was do طبعا how was your weekend كيف كانت العطلة. Last summer my family a fantastic holiday برضو last ماضي have had has or having طبعا had. هاني at school last Monday برضو ماضي عشان last Monday didn't مفيش مصدر و doesn't wasn't hasn't طبعا هاني wasn't ما كانش موجود في المدرسة. بعد كده بيقول لي my brother bought his house اشترى منزله 2 years not ago last one since اللي بتيجي في الآخر في الماضي ago. He used to محتاجين مصدر clever things when he was young وهو صغير being أو being do doing طبعا he used to كان معتاد هنا ده مصدر وده مصدر هنا يكون وده يفعل يبقى he used to هو كان عادة be clever يعني كان ماهر ولا do clever things طبعا do clever things يعني بيعمل حاجات clever. هاني doing his homework an hour ago ماضي starting طبعا started. He and Reem when he was 20 and they got married in 1983. met was meeting meets will meet طبعا عندنا هنا عندما كان عنده 20 سنة ده كله ماضي يبقى met. My father والدي asked to school as the school bus didn't come عشان الأتوبيس مجاش برضو ماضي. drives ده مضارع drove الماضي ده مصدر driving verb زائد ing يبقى drove. When we sat for a picnic لما جلسنا علشان البيكنيك lots of runners through the park داخل البارك. run was running were running ran كانوا بيجروا هنا جمع يبقى were running. as كريم was taking photos of the animals as ماضي مستمر يبقى محتاجين ماضي بسيط lost was losing loses losing طبعا lost. while منى while بيجي بعدها برضو ماضي مستمر she hurt her arm played was playing were playing منى مفرد يبقى was playing. I was doing my homework when my mother not me أنا كنت بعمل الواجب لما ماما طبعا هنا ماضي مستمر يبقى عايزين ماضي بسيط ندمت علي فأقوم طبعا الحدث انقطع was calling calls called calling طبعا called me. Lots of birds in the sky as we sat down on the beach واحنا قاعدين على الايه على الشاطئ يبقى كانوا طايرين was flying birds جمع flew ماضي بسيط fly طبعا we're flying. You drink water from the river it's not clean مش نظيفة doesn't have to لازم has to طبعا mustn't. You turn the music up too loud خلي الموسيقى عالية جدا you will harm your ears هتأذي الإيرز بتاعتك اللي هي طبعا هتأذي الأذن يبقى احنا المفروض هنا نقول doesn't have to has to mustn't طبعا you mustn't ما تعليهاش جدا. You do the housework our mother is ill ماما ill يعني مريضة أو تعبانة. mustn't shouldn't have طبعا must. have محتاجة to. This was a nice evening كان ليلة رائعة. We must not again احنا لازم نكررها must بيجي بعدها المصدر. meet meeting met to meet طبعا meet. You brush your teeth 3 times a day it's good for your teeth ده حلو الأسنان. You have to brush don't have mustn't must طبعا احنا نغسل أسناننا طبعا must. بعد كده بيقول لي you not forget to do your homework regularly الواجب بتاعك بانتظام. You mustn't mustn't طبعا you تنسى الواجب بتاعك يبقى you mustn't يجب ألا تنسى الواجب بتاعك. When I was younger وأنا صغير I not pizza almost every day كنت باكل بيتزا تقريبا كل يوم ماضي ate was eating طبعا ate. While I was looking out وأنا بأنظر of the window it not rain بدأت تمطر ماضي مستمر ماضي بسيط. was starting طبعا started. What at 10 p.m. last night هو جايب دي ماضي بسيط بس محدد دلوقتي يبقى ماضي مستمر.
اللي هو was aware زائد الفيرب زائد ing. were they doing, did they do, did they used to do, are they doing طبعا were they doing. yesterday I play at 10 o'clock نفس النظام، عايزين ماضي مستمر. have watched was watching was watched watched طبعا was watching. كنت بشوف المسرحية الساعة كام؟ الساعة بالظبط الساعة 10. my father get up at 6 o'clock every day to go to work. كل يوم علشان يذهب إلى الإيه؟ إلى العمل. has to have to doesn't have to don't have to. احنا عايزين نقول لازم، الأب مفرد طبعا هياخد إيه؟ has to. when you get on the bus لما ركبت الباص أو لما تركب الباص you not buy a ticket. have to لازم تشتري، has to ما تنفعش مع اليو، don't و doesn't طبعا have to buy a ticket. بعد كده بيقول لي at the weekends في الأجازات I not get up early I can stay in bed until 9. يبقى مش لازم أقوم بدري. have to has to don't have to doesn't have to طبعا don't have to عشان الأي بيعامل معاملة الجمع. everyone do a random acts of kindness sometimes يعمل أعمال طيبة. everyone should ولا everyone shouldn't ولا have to has to. everyone بتعامل معاملة المفرد has to. you pass your exams to go to university تنجح في الامتحان عشان تخش الجامعة. should don't have to doesn't have to. طبعا أنا علشان أخش الجامعة ده شيء إلزامي لازم أعدي في الامتحانات يبقى have to مش نصيحة. you do your homework at the same time every day تعمل الواجب بتاعك في نفس الوقت كل يوم. طبعا ده شيء مش لازم، يعني إيه مين اللي قال إن الحاجة دي لازم إن أنا أعملها كل يوم في نفس الوقت. at the same time every day يبقى you shouldn't you don't have to have to has to. طبعا you don't have to do your homework at the same time every day في نفس الوقت. you show your passport when you leave the country تطلع الباسبورت. have to has to shouldn't needn't طبعا have to مش هينفع تسافر من غير الباسبورت. you eat fast food every day تاكل طعام fast كل يوم. بيقول لك هنا it's very bad for you ده سيء يبقى دي نصيحة. must have to don't have to طبعا shouldn't. we put a flat اشترينا شقة is near the school. طيب هنا الفلات ده مكان يبقى احنا تفكيرنا هيروح لوير which. لو هنا حاجة وصفية يبقى which. لو هنا بيتكلم عن حاجة بتحدث في المكان يبقى where. كبيرة is near the school قريبة من المدرسة يبقى ده شيء وصفي يبقى which اللي هي ضمائر الوصل. بعد كده بيقول لي what is the name of the book. الكتاب عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل. you are reading طالما غير عاقل يبقى يا which يا that. who which where what طبعا which. the people live next door are very friendly. الناس عاقل يبقى who يا that. who which where whom طبعا who. this is the village هذه القرية my father was born. هنا هنشوف ده مكان يبقى which و where. my father was born حاجة بتحدث داخل المكان ولد يبقى where my father was born يعني حيث ولد أبي. Alexandria is the city ده مكان. we like most احنا بنحبها جدا. who which when where قلنا تفكيرنا هينحصر بين which where. حاجة بتحدث في داخل المكان يبقى where. حاجة غير كده يبقى طبعا هنا which. هنا طبعا بيقول لي ايه احنا بنحبها كتير يبقى which we like most التي نحبها. a waiter الجرسون is a man عاقل يبقى يا who يا that. who when whose which طبعا who. Arabic is a language اللغة العربية is spoken in many countries. اللغة العربية غير عاقل يبقى يا which يا that. who which where what طبعا which. بعد كده هنا بيقول لي Alexandria in the north of Egypt تقع. located is locating is located locates طبعا Alexandria is located يعني تقع في north of Egypt. بعد كده بيقول لي the farmers around here الفلاحين many vegetables يزرعون vegetables يعني خضروات. growing are grown grow is growing الفلاح بيزرع هم هنا جمع يبقى grow. the museum المتحف by lots of people every year هنا في by وراها مفعول وهنا الميوزيوم المتحف. طيب يا جماعة دلوقتي هنا جايب يزور. المتحف ينفع يزور نفسه؟ لا يبقى الجملة دي اسمها باسيف يعني مجهول. احنا معناش لزمن واحد المضارع البسيط بيقول ايه is وار والتصريف الثالث. الميوزيوم مفرد يبقى ياخد is visited. تاني the city المدينة no يعني يعرف. المدينة ينفع تعرف نفسها؟ لا يبقى معروفة اهو. هنا مدينا is وار يبقى احنا محتاجين مين؟ التصريف الثالث. is known فهو في is اصلا knows is knowing know. طبعا هنا the city المدينة المفروض هنا طبعا ايه يا جماعة
ما كانش اداني هنا is في الحتة دي او كان شال نون، فاحنا ممكن نعتبر ان is دي مش موجودة، يبقى المفروض is و are، يبقى نختار is known علشان طبعا ده مفيش ولا واحدة تنفع في دول. lots of cotton، قطن كتير جدا. in the area، جرو يعني يزرع، القطن ينفع يزرع نفسه؟ لا طبعا، يبقى برضو بس is و are. are grown، is grown، grow grows، طبعا القطن يعامل معاملة الجمع يبقى are grown يعني يزرع. many fish in the sea near بورسعيد، يصطاد بوسط الصيادين. caught is caught are caught catch، طبعا are caught أسماك كثيرة. علي says that football is not as handball، هنا في as، يبقى القاعدة بتقول as صفة as صفة as. so difficult the most difficult more difficult less difficult، طب هنا مفيش as، طب قال لي في النفي ممكن نستخدم so، يبقى so difficult، بس طبعا دي مش في كتاب المدرسة، بس هي ملاحظة هتاخدوها بعد كده، هو المفروض كان قال as أسهل يعني. figs are as a chocolate، هنا في as يبقى محتاجين برضو as صفة. so delicious most delicious more delicious as delicious، طبعا as delicious. بعد كده هنا بيقول لي there's a lot of traffic in Cairo، في ازدحام مرور كتير جدا في القاهرة. it's not than مرسى علم. than مقارنة بين اتنين، neither more neither يا صفة قصيرة، noises طبعا neither than. recycling is as using less electricity for the environment، هنا طبعا مديني مين؟ مديني as، يبقى محتاجين as صفة. more important most important so important as beautiful as. so قلنا في النفي بس. Mount Kenya جبل كينيا is not as high as صفة as. This month was than last month because we had هنا في than. wet more wetter يا صفة قصيرة، the wettest طبعا wetter than. lying on beach is than. relaxing يا صفة طويلة most مع than لا more relaxing than. plastic pollution تلوث البلاستيك is now than it was before. bad worse worse the worst هنا في than يبقى worse than. Sarah is than her sister. more young هي صفة قصيرة ما ينفعش معاها more young younger youngest طبعا younger than. عادل is tall but رامي أطول more taller tallest tall taller. which bridge is the 6 October bridge or the Azrael bridge? long longer than longest longer طبعا which is longer أيهما أطول. our house is comfortable than this hotel، هنا في عندنا مين؟ كلمة than يبقى مقارنة، يبقى our house is هنا مديني more most much little more comfortable than أكثر راحة من. بعد كده هنا طبعا عندي السؤال الخامس correct تصحيح الخطأ، كلهم طبعا بيكونوا على الجرامر. does he often goes out this evening، هنا في does يبقى محتاجين على طول مصدر يبقى go. my teacher always المدرس بتاعنا always ده مفرد يبقى works يعمل. how often do سامي مفرد يبقى does سامي. I always listens I بالفعل بدون أي إضافة يبقى listen. my brother usually watching عادة يبقى أخويا مفرد يبقى watches. my father never play طبعا my father never مفرد يبقى plays. علي sometimes have مفرد علي يبقى has. ندى don't usually get up طبعا ندى مفرد يبقى doesn't. تامر be usually very friendly عادة be اللي هو am with و are، تامر ياخد is يبقى is usually. why do you always late ليه دايما انت متأخر؟ مفيش هنا مصدر عشان يقول طبعا do يبقى اليو ياخد are. why are you always late انت ليه دايما متأخر؟ نبيل and تامر not watch TV every day جمع يبقى don't. do you goes الدو لازم معاها مصدر go. parents not like fish الوالدين لا يحبون السمك يبقى don't like fish. do you wearing a school uniform verb زائد ing يبقى am with are اليو تاخد are يبقى are you wearing. بعد كده بيقول لي at the moment في هذه اللحظة هاني playing at the moment مضارع مستمر، هاني ياخد is يبقى is playing.
The children are singing loud. محتاجين الظرف من loud اللي هو loudly. Everyone admires her because she plays the violin very good. الظرف من good will. As there was much time, we walked to the school slowly. ببطء. كان عندنا وقت. I am waiting excited. أنا منتظر بشغف excitedly. Why be you loving at the moment؟ مضارع مستمر am with و are اليو تاخد are من verb to be. The police officer talk at the school today. اليوم مضارع مستمر يبقى is talking. Not does علي playing football now am with و are علي ياخد is. Does he often goes في does يبقى مصدر go. My sister usually go أختي مفرد يبقى goes. We used to بيجي بعدها المصدر يبقى play. My uncle Rashid be born in ولد was born. I sleep in a tent last night الماضي من sleep slept. Who did you seeing؟ did يبقى مصدر يبقى see. She didn't rode didn't بيجي بعدها المصدر يركب يبقى ride. What do you visit last week؟ ماذا زرت يبقى what did عشان ده ماضي. How be your day yesterday؟ كيف كان يومك؟ يبقى طبعا verb to be was where. How was your day؟ كيف كان اليوم بالأمس. What was your favorite toy when you be little؟ كانت ايه لعبتك المفضلة عندما كنت صغيرا؟ طبعا when you verb to be was where. you طبعا تاخد where يبقى when you were little يعني عندما ايه كنت صغيرا. بعد كده بيقول لي in 1990 he became طبعا ماضي يبقى he became أصبح. I didn't used to like salad use. My uncle buy his house last summer الماضي من buy bought اشترى هذا المنزل. هالة be ill last week كانت مريضة يبقى was ill. Before Yasser's dad got married he doesn't used to طبعا ماضي يبقى he didn't used to لم يعتاد أن. Where did you did يبقى مصدر go. My family ate fish last night ate أكلوا. You mustn't study hard if you want to pass عشان تعدي في الامتحانات must. You mustn't using a mobile phone in class. mustn't بيجي بعدها المصدر يبقى use. You mustn't to forget برضو مصدر من غير to يبقى forget. Students and teachers must are المصدر من are be. We must to go برضو مصدر يبقى we must to go. بعد كده بيقول it's a no parking area. You not park here دي منطقة ممنوع فيها الركن يبقى you mustn't. They forget their books yesterday الماضي من forget forgot. While I sweep the floor I heard noise ماضي مستمر ال I تاخد was زائد الفيرب زائد ing يبقى sweeping. At 4 p.m. الساعة 4 مساء yesterday I do محد دلوقتي يبقى ماضي مستمر was doing. They have tea when the doorbell rang كانوا بيتناولوا الشاي يبقى they were having. I was walking through the park when I meet عادل met ماضي بسيط ماضي مستمر ماضي بسيط. While منى play tennis ماضي مستمر منى تاخد was playing. كانت ايه بتعمل ايه سنة تانية تلعب. When he arrived we were having a dinner لما وصل ماضي بسيط arrived عشان ده حدث قطع الحدث الأولاني. I not have to go to school today it's Friday النهاردة الجمعة يبقى مش لازم يبقى I don't have to عدم ضرورة I don't have to go. We not have to go to school tomorrow because it's a holiday بكرة أجازة يبقى we برضو we don't have وتو موجودة. I don't know أنا لا أعرف what I shouldn't do with my old clothes what should I do ماذا يجب أن أفعل. You have to المصدر من wear اللي هو يرتدي special clothes wear. She have to show her mother her homework طبعا الشي مفرد يبقى has to. بعد كده بيقول لي this is the place I visited last week اللي أنا زرته الأسبوع اللي فات يبقى this is the place which I visited الذي زرته.
Football is a sport. الرياضة طبعا كرة القدم غير عاقل which I like التي أحبها. A good friend is someone. عاقل يبقى who helps others. Cairo is the city is crowded. مزدحمة بيوصفها which is crowded. بنها is the city I was born. اتولدت فيها يبقى ده حاجة بتحدث داخل المكان يبقى where. تاني جملة هو بنها is the city where I was born. Did you see the car. هو السيارة غير عاقل يبقى which. I need someone which can fix. who can fix الذي يستطيع. someone شخص ما. Mr. Sabri is the teacher عاقل who taught me. At the zoo there is a parrot. كان في بغبغان طبعا which. We has to leave now or we will miss the plane. لازم نمشي دلوقتي يبقى we have to عشان we جمع. Giza knows for its ancient. طبعا Giza is known معروفة بالancient pyramids الأهرامات. Farmers الفلاحين are grown. are ليه الجملة معلومة يبقى farmers grow. Thousands of fish are caught عشان جملة باسف is و are والتصريف الثالث are caught. Mr. طه has remembered for his funny stories. Mr. طه معروف يبقى طبعا Mr. طه is remembered. People are played football all around the world. People play الناس بتلعب جملة معلومة. Cotton clothes made in Egypt. طبعا ملابس القطن are made تصنع. Hundreds of photos of the pyramids are taken طبعا التصريف الثالث is و are والتصريف الثالث يبقى taken تلتقط. He was the better player in the team. هو كان أفضل واحد يبقى the best. هي طبعا اسمها good better the best. the best اللي هي الايه الأفضل. The hotel by the park is the modern hotel in the city. طبعا is the most modern الأكثر حداثة. The market is far from my house than the school. هنا في than far طبعا دي من الصفات الغير منتظمة. ممكن نقول farther وممكن نقول further باليوم. علي is as short than as صفة as. حبيبة is good than Sandy is better than Sandy. That mountain was high than we thought higher than أعلى من we thought ما احنا ما اعتقدنا. Cairo is most crowded than Giza. طبعا هنا في than و crowded يبقى more crowded than أكثر زحمة من. بعد كده عندي السؤال الأخير في امتحان الإنجليش. السؤال اللي هو بيحير ناس كتير يا إما باراجراف يا إما إيميل. دلوقتي كده هينزل لكم إشعار من فوق هيظهر دلوقتي هتضغط عليه هتلاقي إزاي تعمل باراجراف وإزاي تكتب إيميل. لازم تشوف الاتنين فيديوهات دول فيديوهات منفصلة. لازم تتعلم إزاي تكتب باراجراف وأنا مقدم لك لو أنت متعرفش ممكن تكتب مقدمة وخاتمة برضو طريقة كتابة الإيميل. لازم تشوف الرابط دلوقتي هيظهر لك فيديوهين ازاي تكتب باراجراف فيديو وازاي تكتب ايميل. هينزل لك دلوقتي في الاشعارات اضغط شوف الفيديو ازاي تكتب باراجراف وايميل. وبعد كده دي الموضوعات والموضوع هيجي من المنهج. دي كل الموضوعات اللي عليكم انا منظمها لكم بجمل صغيره جدا وجمل بسيطه. على سبيل المثال ماي ديلي روتين نظام اليومي ماي بيدروم. كل الموضوعات موجوده ومنزلها لكم في الملزمه. ما تذاكروش غير الموضوعات دي ان شاء الله. دي كل موضوعات الكتاب المدرسي. بس في الاول لازم تشوف فيديو الباراجراف وفيديو الايميل عشان ناس كتير سالتنا عنهم وموجودين في القناه. وبكده نكون وصلنا لنهايه فيديو مراجعه ليله الامتحان. اتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم. اللي عنده اي مشكله اكتب لي في الكومنتس وان شاء الله هنلحق نعالجها في الفتره القادمه. وانتظرونا ان شاء الله قريبا جدا هنبدا ننزل شرح وحل الفصل الدراسي الثاني. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح وبعتذر عن أي خطأ حدث أثناء الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.